Bonsoir، ان شاء الله تكونوا بخير. هذه البارح مع العشية كانوا يطيبوا في السلق باش يديروا la tarte تاع السلق، وانا رحت باش نستقهوى. اللي مازالهم يسقسوني كيفاش يكومونديو ال cosmétiques ديالي، نخلي لكم هايك la page تاع انستغرام. Plus القهوة كليت الشوفان، كنت جيعانه. اللي قالت لي حطينا فيسبوك تاعك، ما عنديش فيسبوك. ودرت خبز وفرماج تاني و les cookies. اللي قالت لي ما تقوليش papier mouchoir، serviette او papier mouchoir راهم تاع الانف. معليش راح ناخذك على قد عقلك. ال papier معناتها ورق، وال mouchoir معناتها منديل. Papier mouchoir معناتها منديل ورقي، ماشي منديل انفي. Après مع العشية وجدنا رحنا باش نروحو عند وليد خالي اللي جاب الباك. انا رحت مع يويو.